بصوا بقى يا جدعان، هوريكم ادهم طالع لي في الشارع بايه عشان اعرفكم ان هو مجنني. بس بصوا. والله العظيم شكله جامد، والله العظيم يا جدعان بقى جايبه ده النهارده. بس جايب كلب، بس اقسم بالله محمد مش شكله مش بلدي. ده كده يدي مش عارف على مش عارف يا ادم، انا حاسه سحليه على حاسه، مش فاهمه، بس هو شكله حلو على قوي، حلو قوي. ده لما يكبر ده هيبقى جامد. بس انا اول مره اشوف النوع ده يا جدعان. لو حد يعرف نوع الكلب ده ايه يقول. بس يا جدعان انا بقول هاسكي الصراحه، مش عارف ليه. انا لا مش هاسكي يا ادم. ده مش هاسكي؟ لا مش هاسكي، بس الكلب ده خايف على فكره. واي حد يعرف نوعه يبعت لنا. بصوا يا جدعان، هو مفجوع، المكان جديد عليه، هو مش فاهم حاجه اصلا، هو عمال بس يشمس. معجب. بص هو معجب بالموتوسيكل قوي، وبيحبني انا قوي. ده بقى عاوز قصه ده يا ادهم. ده عاوز قصه. ده اقول لك انا ده بقى عاوز ايه. ايه ده عاوز اكل، مش هو واول حاجه عاوز ياخد شاور. شربت لبن. تيجي انا وانت نديله شاور حلو كده كده ونديله التطعيم روقان. بتاعه. بص ده بيعض ده. مش عارف بس بصوا يا دوت. جدعان عامل ازاي. ده انا هخليه يا جدعان شراسه. بس ده ذكر ولا انتايه؟ ذكر ذكر ده ولا انتايه؟ يلا هيطلع جامد. ده ذكر ايه ده اللي هيطلع ذكر بجد. بص بس شكله بيحب اللعب. وبص عمال يحرك في ديله، معناه كده ان هو مبسوط جدا. ولا ده لازم نفوق له. بس دلوقتي في حاجه بقى. ايه؟ امك لو شافت الكلب ده هتنفخني انا وانت. نعمل ايه؟ نخبيه في الدولاب؟ هيبهدلنا لي. لا بجد، تعالى هنا يا عم. نخبيه فين؟ لا ده نعمل ايه؟ نخبيه فين؟ فكرنا كده في مكان حلو. ايه؟ نحطه بره باب الشقه كده نحطه جوه كده. انا عاوز افكر له، في مكان. لا ده لازم، بس لا ده ولا عايزين لازم نظبطه من دوت حضرتك. ده تظبيط ماشي، ما هو اول حاجه نشوف له، نحميه ونشوف له مكان. هنحميه بعد النهارده دلوقتي. وننزل نجيب له اكل دراي فود. بس هو دلوقتي لسه صغير، اكيد بيشرب لبن بس. ولو حد بقى ليه في الكلاب يا جدعان يبعت لنا على طول. يقول لنا نوعه ايه. يقول لنا على طول نوعه ايه. هو الكلب متنكر في زي واحد اجنبي، يعني عينه زرقاء وشكله غريب قوي. انا اول مره اشوف النوع ده الصراحه. وانا والله، بس هو مبسوط الصراحه. بص عامل ازاي، بس ريحته معفنه. تعالى هو هنا. عمال يشمشم بيتفرج، بيتعرف على المكان. ايوه الكلب ده خطر. بيتعرف على المكان شكله. بصوا يا جدعان رايح فين، بصوا بيعمل ايه. هو شكله عايز يتعرف على المكان. انت بتعمل ايه، بتدور على ايه؟ والله ما شكله ايه ده، بيتعرف. بص بياخد الشنطه. لا ده اكيد بيتعرف على المكان. ده شكله ايامه معايا سودا. انت بتاخد ايه، بتلعب في ايه؟ اجيب له يا اللبن. جدعان حد يقول لنا بقى في الكومنتات نسميه ايه، عشان انا شكلي كده هربيه بلدي بقى مش بلدي. روتو. انا خلاص ايه اسميه روتو. تسميه ايه؟ روتو. روتو؟ اه. مين روتو ده؟ لا سميه مثلا في روي. راي حلو. روي راي. لا ده غبي شكله. لا ادهم لا. لو بتعرف تشرب ده لبن غبي. يعني شكله. انا متهيألي كده ادهم اللبن ده ممكن يعمل له اسهال، ما اعرفش بس هو ولا عادي سنه صغير. كل ايه يا ادهم؟ بياكل بصله جوه والله. بالله عليك. اه والله. هو اصلا الكلب ده شكله مصري اصيل. لا ده ادم بياكل بصل. يبقى فاهم الكلب ده. بص تعالى، اروح اجيب له شريمون. اوعى تعمل بيبي على محمد صلاح، ده فخر العرب. اروح اجيب له سرنجه ولا. اشربه.